السلام عليكم، مع السلامة ومرحبا بك. اليوم باش نحكي شوية على البوليتيك نتاع الكلوب شوب ريوردز وعلى لي ممبر اللي هما مش قاعدين يلتزموا بالبوليتيك نتاع الشركة. البوليتيك نتاع الشركة سيتادير النظام الداخلي للشركة اللي هو ينظم لك الخدمة نتاعك ويخليك تسعى باش توصل دي بون ريزلتا في وقت معناها قياسي وما تضيعش برشا وقت في برشا أغلاط. لكن مالوروزمون لاحظنا انه بليزيور بارتنير ماهمش قاعدين يقراو في البوليتيك وقاعدين يعملوا في دي فوت بات ما غير ما يشعروا، لانه تو سامبلومون ما تطلعوش على النظام الداخلي للشركه. من بين الحاجات واللي هي بالنسبه لنا الاهم انه فما بليزيور ممبر في ليكيب نتاعهم اللي هما عاملين دي انسكريبسيون، يعني ستادير دي نوفو ممبر وبيان دي بارتنر اللي همش قاعدين يلقاو في المتابعه الكافيه وما فماش دي نوت دو سويفي. والبوليتيك نتاع الدي اش اس او النظام الداخلي نتاع الشركه يقول لك كي تتجاوز 72 ساعه ستادير 3 جور وما تقومش بالنوت دو سويفي وما تعملش السويفي هذاك باش تولي تعرض لانسكريبسيون تاعك اون دونجي. سيتادير باش يوصل لك اول حاجه تنبيه، ثاني حاجه نجم تخسر فينالمون معناها ديفينيتيفمون لابونمون بارتنر نتاعك. الور احنا اليوم اعطيناك بروجي واحنا اليوم نخدموا مع بعضنا في شركه واحده ونحبوا الناس الكل توصل للي زوبجيكتيف نتاعها. ووصولك للي زوبجيكتيف نتاعك ما يبداش ما ديبون بالعباد، يبدا بك انت. وقت انت تقوم بالواجبات نتاعك تجاه الشركه وقتها من حقك انك تطالب بحقوقك، انك تحصل على دي بون روفوني. وتطبيقك للبوليتيك نتاع الكلوب شوب ريوردز هو بحد ذاته نجاح بالنسبه ليك، لانه وقت تصير فما متابعه يوميه للي ممبر نتاعك، وقت تصير تحرص على الخدمه نتاعك وعلى الفورماسيون تاع ليكيب، اوتوماتيكمون باش تلقى افونسمون في الخدمه نتاعك وهذايا اللي انت تبحث عليه. وقت انت ما تطبقش البوليتيك دو دي اتش اس وما تخدمش السويفي في الاوقات والاجال المحدده لذلك، وكيف كيف نفس الشيء يمر عند ليكيب نتاعك، باش تولي في ايكيب ماهيش قاعده تقوم بالواجب نتاعها. والسوسيتي كلوب شوب ريوردز واضحه في الشيء هذا، تقول لك انه نخلص سولمون لي ممبر اكتيف، لي ممبر اللي قاعده تخدم على رواحها واللي هي قاعده تعاون في الناس. مانيش لهنا باش نوزع الفلوس، موجود هوني موجود في السوسيتي سولمون بور ترافاي. والديسيزيون تاعك انك تكون بارتنير في الكلوب شوب ريورد مهمه، لكنها عندك صحيح عندك حريه في اختيار مكان العمل واوقات العمل، لكن عندك الحريه المسؤوله. الحريه مسؤوله سيتادير انك تخدم على اسم الشركه، على سمعه الشركه، وتخدم انك باش تعطي ان بون ايماج للي ممبر. الور احنا ولا انا كديريكتور اكزيكيتيف درجه اولى من دوري اني نحافظ على البروجي هذايا اللي كنتي ولي ممبر اكزيستون ولي ممبر اللي باش يجيو بعد. وما نسمحش بطبيعه الحال انه تصير حاجات فيها ديباسمون غراف للبوليتيك نتاع الدي اش اس، واي بارتنير مش يخدم بطريقه غالطه وبيان ينشر معلومات غالطه وبيان يغيب برشا في لي كونفيرونس وبيان ما يخدمش سبيفي في اجال معناها المحدده ويتهاون برشا في الخدمه نتاعو، معناها يكثر لها في التهاون في الخدمه نتاعو. الور الممبر هذا باش ناخذوا معاه ونطبقوا معاه البوليتيك نتاع الدي اش اس، لانه كالكان يعني اي شركه باش تدخل لها وما تقومش بالواجب نتاعك معناها وابسط الحاجات ما تقومش بهم، الور حتى شركه في الدنيا هذه توافق انك تكون معاها وانك تمثل وتخدم بالاسم نتاعها. الور اليوم انت لو كان تفشل كي تمشي ما تقولش انا فشلت على خاطرني ما خدمتش وعلى خاطر ما قمتش بالنوت دو سويفي، كي مش تمشي تحكي تقول نو سوسيتي كلوب شوب حكايه فرة، هذا اللي انت باش تقوله، ماكش باش تحكي للناس عكس هذا. الور احنا ماناش باش نعطيوك فرصه انك ما تقومش بالواجب نتاعك وانك تحكي بصوره سيئه على الشركه نتاعنا. الور هذايا افيرتيسمون اميكال بين ديريكتور اكزيكيتيف ونمثل لي زوتر ديريكتور اكزيكيتيف لاني قمت بريونيون معاهم، نمثل معناها هذا تنبيه ومعناها اميكال، نحبوك تكون بارمي لي ممبر اكتيف وتخدم على روحك. الور هنا شنو مش تعمل؟ فما دي سويفي ماهمش مخدومين عندهم فتره، مش تدخل الرابور داكتيفيتي نتاعك، مش تختار اقدم دات وتختار اجدد دات، يخرجوا لك ليزاكتيفيتي اللي فيهم دي زيدونتيفيون بالروج اللي لازموا ايميل دو بيانفوني، تبعث له ايميل دو بيانفوني وتنعطي سويفي.
اللي لازمه سويفي على البوزيسيون دي سي لازمك تعمل له سويفي نيسيسير. البارتنير لازمك تنوتي سويفي واش عملت معاه في الفورماسيون والكوتشينغ. بعد لازم كي ترجع وتختار اقدم دات واجدد دات، لي زيدونتيفيون الكل يبداو موجودين بالبلو، سيتادير الاكتيفيتي نتاعك مخدومه. لهنا عندك معناها ايامات يعني 2 أو 3 جور بور ريغلي سيت سيتياسيون. سينون بيان سور باش نعملوا دي كونترول، وهذا افيك دي كبر، ومش نشوفوا شكون اللي ماهوش قاعد يقوم بالواجب نتاعو، ومش نعطيوه تنبيه بدرجه اولى. ابري اذا كان ما يقومش بالواجب نتاعو كيف في ظرف 48 ساعه مش تصير له ريزيلياسيون للابونمون نتاعو. سي كلير في النقطه هذه مش نصيروا نطبقوا البوليتيك نتاع الدي اتش اس بحذافيره حتى نضمن معناها سير العمل بكل جديه. واحنا لهنا سولمون باش نخدموا ونطوروا من رواحنا ونخدموا باش نتحسنوا من شهر الى اخر. كل واحد مش يحب يعني يخدم بطريقته هو، يحب معناها ما يقومش بالواجب نتاعو. معناها ما نعرفش علاش يعمل الانفستيسمون وعلاش داخل، لانه الانفستيسمون هذاك غير كافي اذا كان ما فماش خدمه وما فماش متابعه وما فماش معناها انجاجمون بينك وبين الكونسيبت بدرجه اولى، وانجاجمون بينك وبين الممبر بدرجه ثانيه. الار احنا نحبوك تنجح، وهذا التطبيق نتاع البوليتيك نتاع الدي اتش اس كل يخدم لصالحك انت وصالح الناس اللي ديجا تخدم واللي قاعده تعطي من وقتها وتعمل في مجهودات كبيره باش تنجح. احنا نخدموا مع بعضنا، نخدموا ان ايكيب، ونطمحوا ديما ان نكونوا خير من اللي احنا فيه. ان شاء الله يكون المساج نتاعي واضح، وانا اكيد واثق اللي انت انسان عندك الوعي الكافي وتعرف اللي الكلام هذا نحكي فيه هو لمصلحتك بدرجه اولى بل مصلحه ليكيب. دونك نعمل عليك، وان شاء الله ما يوصلكش ايميل لا من عندي انا ولا من عند لونترونور نتاعك ولا من الديريكتور اكزيكتيف ولا من ديكبرغ باش يعطيك افيرتيسمون اني نعرف اللي انت عندك القدره باش تخدم. وحاجه اخرى، اذا لو كان ما عرفتش تخدم من نود سويفي ولا ما تعلمتش عليه، راهو عملنا كور يعني سيت دو فورماسيون بارتنر اللي فيه كيفاش تخدم مع لافيليي والمومبر والبارتنر دي سي، معناها لي كلي نتاع الريسيت الكل بين يديك. الور سيل فو بلي حاول تعمل ايفور، لان بالحق نحبوك تنجح ونحبوك تولي ديريكتور اكزيكتيف، لانه كي توصل ديريكتور اكزيكتيف وتوصل تعمل دي زيتوال انت تستغنى عن الخدم اللي موجودين في العالم هذوما الكل، لانه بالحق كونسيبت دي اتش اس هي فرصه باش توصل للحريه الماليه. الور عاونا خلينا نوصلوا مع بعضنا للحريه الماليه، وخلينا نعاونوك انك توصل للزوبجيكتيف نتاعك. البخل معناها وعدم المبالاه هذوما من صفات الانسان الفاشل. الور خلينا نبعد عليها. انت ماكش انسان فاشل، انت ديجا كي خديت ديسيزيون بور دوفونير بارتنر، الور انت في حد ذاتك تحب تغير حياتك. الور كي عملت البا هذيك ما نرجعش بالتالي نكملوا نخدموا عليها ونواصلوا توجور. وان شاء الله يعني المساج هذا راه مش موجه ليك انت كهو، موجه للناس الكل. مادام انت تعرف روحك اسكو الكلام هذا يهمك ولا ما يهمكش، اسكو عندك ديزاكتيفيتي بالروج ولا ان شاء الله تكون انت ما عندكش ديزاكتيفيتي بالروج. واذا كان عندك ديزاكتيفيتي بالروج مش مشكل، فرصه ليك باش تخدم وفرصه ليك باش توجور ليزاكتيفيتي روبور تخدمها بصفه يوميه، وهكا ما عادش يعني توصل لك حتى معناها افيرتيسمون ابروبو مونك دو سويفي ولا ديباسمون في البوليتيك نتاع الدي اتش اس. ميرسي بور فوتر اتونسيون، سامحني كان طولت عليك، اي ا تري بيانتو.